السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، نتمنى أنكم تكونوا بخير وعلى خير كيف ديما. مرحبا بكم معايا فيديو جديد. الفيديو اليوم ديال اليوم جد متواضع وبسيط بزاف، كنتمنى أنه يعجبكم. المهم اليوم غادي نشارك معكم واحد البسبوسة خفيفة هشيشة رائعة، المقادير ساهلين ماهلين، كتذوب في الفم البنات، كنثيقوا بيا غير جربوها ما غاديش تشبعوا منها. كنتمنى أنها تعجبكم إن شاء الله، وتكملوا معايا الفيديو حتى الأخير، بقاو معايا. بالنسبه للمقادير ديال هذه البسبوسه كيف ما كتشوفوا معايا، مقادير راها ساهله ماهله كيف تنقولوا. عندنا هنا بالنسبه للبيض عندي 3 ديال البيضات، عندي فاني، عندي 2 ديال الخمارات، عندي كاس ديال الزيت، وكاس ديال السنيده، وكاس وربع ديال السميده رقيقه ديال الحلوى، وعندي كاس وربع ديال الحليب، ومعلقه كبيره ديال الشوكولا المره ولا الشوكولا اللي كنديروا في الحلوى ولا في الكيك. صافي هادو هما المقادير. غادي نبداو بسم الله. نديرو البيض هو الاول. الله اكبر. صافي غادي نزيد الفاني ونطرب مزيان البيض والفاني. نزيد الزيت، سنيده، بالنسبه للسيده البنات ما تكثروش الحلاوه بزاف لان مازال غادي يدرفق من الشكلاط، من الاحسن ما نكثروش الحلاوه في الاول. وغادي نزيد الحليب، وانا كنخلط. هاد البسبوسه اسهل بسبوسه غادي تجربوا، لا في المقادير ولا في الوقت ولا في الطريقه، ساهله ماهله وكتجي خفيفه وهشيشه ولذيذه وما تسخاوش منها البنات، كاع تسالي لكم من الدار، تبقى تسالي وخاصكم تعاودوها. صافي دابا غادي نزيد السميد وانا نحرك، ونزيد شوكولا، ونزيد الخمارات. عرفتوا ولا تنخلط. اللي ما تيبغيش البنات الشكلاط ما يديروش، اللي تيبغي بسبوسه بيضه يخليها هي اللي بيضه. صافي ولا تنخلط مزيان. ونزيد الباقي ديال السميده، هكا صافي نبقى نخلطها مزيان. المهم البنات هاد السميده خصها تخلط مزيان مع المكونات الاخرين، واخا تشوفوا الخليط جاري معليش لان السميده كتشرب وغادي مازال يعقد لينا الخليط، يعني نخلطو ونخليوه جاري ماشي مشكل. نتوما كتخلطوه هو تيعقد الخليط البنات. هذيك السميده كتشرب مازال داك المكونات السائله اللي درنا. اللي بغى يخدم الطراب يخدمو ماشي مشكل. صافي هذا هو الشكل ديال البنات، فكتجي جاريه ولكن ما تخافوش لانها غتجي هي هذيك، واخا تجيكم جاريه ما تخافوش منها. من بعد ما طابت لينا البسبوسه كيف ما كتشوفوا خرجتها من الفران، دابا غادي نسقيها بالقهوه مع الماء، قهوه اللي كتكون البنات سريعه الذوبان. صافي غنسقي بها بحال هكا.
هنايا البنات خديت دانيت ديال الشوكولا ولا اي دانون ديال الشوكولا، خديتو ودرت معاه شوكولا دايبه، كيعطينا واحد الكريمه زوينه بزاف. لا في المذاق شوفوا معايا عرفتي كتجي زوينه زوينه بزاف، وتجربوها عاد غادي تردوا عليا ان شاء الله، راه كتجي لذيذه، عاد ديروها وساهله. ذوبوا شويه ديال الشوكولاط تخلطيه مع دانيت شوكولا ولا اي نوع ديال ياغورت اللي عندكم. صافي ملي خلطت مزيان دابا غادي نديرها بحال هكا فوق من هاد البسبوسه. الكريمه كتعطيها واحد اللذه زوينه. بالنسبه للبنات اللي كيبغيو البسبوسه تكون طالعه غتزيدوا الكميه اللي درت انايا، يعني البيض غادي تزيدوه، الزيت، السنيده، ولا كان عندكم حتى المول كبير عندكم ديال هذه بحال دابا اللي درت فيها انا الكيك شويه صغير، واخا كيبان في التليفون كيبان كبير، هو راه صغير. صافي كنطيحو بحال هكا في الجناب بحال الشكل ديال الدميعات، كيجي الديكور زوين. دابا غادي ناخذ هاد الشوكولا هادي ونديرها. بالنسبه للتزيين راه اي حاجه عندكم ديروها، المهم بهاد الطريقه راه كتجي زوينه ولذيذه. كنتمنى انكم تجربوها وتخليو ليا كيف ديما التعاليق ديالكم الزوينه اللي متعودين عليها. صافي البسبوسه اللي وجدت معكم اليوم البنات كتجي خفيفه هشيشه ولذيذه، ما تسخاوش حيدهم من فمكم، وغتولي هي المعتمده عندكم وديما غتبقاو تديروها ملي تسالي لكم وليدات ديروها، كتعجب الوليدات الصغار ولا الكبار. زوينه بزاف، مقادير سهله وبسيطه، طريقتها هي سهله. كنتمنى انها تعجبكم وتخليو لي الراي ديالكم في التعليق ديالكم زوينه كيف ديما. كنشكركم بزاف على المتابعه ديالكم، كنشكر الناس الجداد اللي دخلوا القناه ديالي وكيشجعوني. كنتمنى انكم تكملوا الفيديو حتى الاخير، وبسلام عليكم، ونتلاقى في فيديو جديد ان شاء الله.